السلام عليكم اخواني اخواتي، غنشرح لكم واحد التطبيق والميزات ديالو. بالنسبه لهذا التطبيق هو هذا. من بعد ما غادي نساليو هذا التطبيق هذا، غادي نشرح لكم التطبيق ديال موفي ماكر، كيفاش غادي نديرو فيديو، اول فيديو هنا، وكيفاش غنكملو هنايا. تبعوا معايا. الميزات اللي فيه: لقطة الشاشة، عندك ممكن صورة بغيتي تصورها بحال هكا، تصور الشاشة ديالك. اللقطة الثانية انك ممكن تفتح الكاميرا بحال هكا، كاين فيها حتى القدامية باش تكبرها وتخليها بحال هكا، وانت تشرح الكاميرا خدامة، والصوت ديالك اكيد مع هاد الابليكاسيون عطيك الكاميرا، عطيك حتى الصوت، وتتسجل لك في الايكرو. يعني ميزة زوينة فيه. نحيدو هذا، ما محتاجوهاش هنايا. اللي بغى يخدم بها تيخدم بها. ندخلو للتطبيق، غادي نشوفو ها الفيديو. كاين واحد الفيديو بحال هكا تيتلاح، في تيتلاح الفيديو بحال هكا ممكن انك فيه ميزات اخرين، فيه دمج الفيديو والصور. هادي مزيانة. مونتاج، تسمونطي الفيديو مع الصور. هادي فيديو، الا عندك فيديو تزيد مع فيديو اخر في فيديو اخر، تا هو مونتاج. المهم هادي سالينا منها. غادي ندوز نشرح لكم الميزات اللي كاينين في هذا، بهذا الفيديو كيفاش غنحطو انا في اليوتيوب.